حسون في ال volière الجديد نتاع صالحي محمد. بسم الله بسم الله. هذا اول اطلاق سراح، هذا التدشين نتاع ال volière نتاع صالحي جديد. تبارك الله. هاي معايا خويا سي مراد، راه هذايا العصافر جديد والدم نعلم فيه بعد ما كتب، بعد ما كبر انا سايب باش ندخلوا لل domaine. هاي بعد ما شاب عاد الكتاب. هاي تبارك الله، هاك تشوف. هاي تيما الحسون تميز تبارك الله. شوف هاني بوستير حتى انت فرخة شبابه تبارك الله عليها، فهمتني. هذا ال volière جديد ما شاء الله، ربي يبارك ان شاء الله، ونتمنوا للناس الكل يعملوا كيفنا هكا. خلينا نرجعوا العصفور نتاعنا هكا، على الاقل نتمتعوا هكا، à part انها تكون تجارة وتكون برشا حوايج خويا على ال plaisir وبرا نشيخوا في مخاخنا نسمعوه هكا في الطبيعة. هذاك علاش عملناه نحن projet هذايا، على خاطر اكثر حاجة نحب نتمتع، انا نحب نتمتع بالعصفور نسمعه هكا على طبيعته، هذيك l'essentiel نتاعي انا برا. وان شاء الله نتمناو الخير للناس الكل، وان شاء الله ما عادناش نخملوا فيه برشا تجارة، برشا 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 العصفور. وربي معاكم، وان شاء الله بالتوفيق للناس الكل.